تحية طيبة والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ألتقيكم عبر مبادرتي كل يوم شاعر التي أطلقتها لجنة الشعر في المجلس الأعلى للثقافة في جمهورية مصر العربية. معكم الشاعر عادل الفتلاوي من العراق. قصيدتي الأولى بعنوان وسن على قلق. على قلق أغفو وسادي قنفذ، تطمئن خوفي بالذي لا أحبذ، تمر خلال الشوك تلك فراشتي، تفتش عن صبح من الآه ينفذ، لألقي بوجه الريح كل قصائدي فداء لها مما أرى أتعوذ. عصا وجعي أفق وعشقي أبيض، وفرعون دهري بالحبال يشعوذ. أقول لها إن الوجوه ثعالب تخبئ أنيابا لمثلك تشحذ. أقمت جدار الخوف خلف كنوزها، وساخرة تمضي وبي تتلذذ. تخيرني باللامبالاة واقعا، تريد على صبر الغضاء تتلمذ. فلذت بجفن الصمت أسأل أينا إذا ما قسى قلب بحب سيؤخذ. أغار عليها من فأرتد حائرا، وددت بذي الدنيا يدي تتنفذ، لأصرخ ملء العشق إني متيم، وإني بمقياس المحبين جهبذ. فسهمان في قلبي عشقت بواحد هواها، وذا سهم الفراق سينفذ. القصيدة الثانية بعنوان وهمي الأقصى. هل يقبلني مرفأك المسكون على مهل؟ يقبلني وأنا من بدئي محتشد بالتيه، من قبل الريح تحرك صاريتي نحو اللاميناء. هل حانت بحارة في ضوضاء العمر المسفوك على الدرب، ستقرع فيها نخب ضياعي في عينيك كؤوس الضحكات الغدارة؟ ومنارة في أقصى الوهم تلوح يا عادل أن استيقظ، فجزيرة روحك تحرسها ميدوزا، ستحجر كل مشاعرك اللائي جبت بحار القلب لتسعدها بكنوز العشق، فيا مسكين الحب مغارة. هل زهرة جوري تمنحني العطر على وجل كي أتنشق كالمدمن أحلامي، وأكلل ما يأتي بندى الفجر اللألاء؟ هل خد يمنحني الحب المتورد تفاحا، يتفتح يلتقم الشفتين استيحاء في موسم جني القبل الرعناء؟ هل ثغر يسقيني العسل الخمرية ويمشي في ظمئي مثل الينبوع البارد، مثل الضوء الشارد، مثل قصائد تنثر فوق غبار الإسراء؟ هل قلب ذاك النابض بين يديك طفولة حلم أم أشلاء؟ إلي خارجا مني حد اكتمال الجرح في أعذب، طال الطريق وصبر قلبي متعب، يمتد بي ولا نهاية قصة بمداد دمع العاشقين ستكتب. وحقائب والضبط فيها ألف ليل، لم يزل من شهريار يهرب. أنا لن أتوب عن الغرام، فطالما ناديت خذ يا حزن إني مذنب. ولكم دخلت متاهة المعنى ببعض قصيدة
طفلا بحرف يلعب حتى كبرت وشاخ بي هم وما زلت المضاعة وأحرفي تتهيب قديسة القلب المؤنق بالجراح فمي بأشلاء الدعاء مهذب أتعكز الأمل البعيد وصرختي باللا رجاء بعمق يأسي ترسب شيدت قصر الأمنيات على رمال غد وموجك بالأماني يذهب ويلوح وجهك في سماء الطيف أبدو مدهشا إذ بالتفاؤل أعشب بيدي أخبئها جميع ملامحي إلا ابتسامة عاشق تتسرب ما أسعد العشاق في أحزانهم هم يشرقون على الدموع وأغرب وأعود أفترش الأنين ممزقا صدري بأنصال الجفاء مخضب كل المدائن غلقت أبوابها ونفيت عني خائفا أترقب والهم يبتكر الظلام يحيطني فوجدتني من كل ما بي أنظب ثلج الإجابة في يدي يخيفني حمى السؤال على فمي تتلهب ماذا وجف الحرف قبل تتمتي قدر على خشب الظنون أصلب بغنائي الصحراء أثثت المدى بالأوف والياويل روحي تطرب بغنائي الصحراء أثثت المدى بالأوف والياويل روحي تطرب شكرا لكم.